السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بألف صحة وسلامة وانتم كتصنتوا لهذا البودكاست. اليوم بودكاست جديد، الموضوع ديالو أيضا متعلق بكل ما هو ترتيب تنظيم للوقت وتخطيط إلى آخره. فإلا كنتي من الناس اللي كتعاني من فوضى في حياتك ولكن عارف شنو باغي، عارف شنو هما الأهداف ديالك، فهذا البودكاست موجه لك. بحال هاد الفترات كتجينا مرة. شنو هما هاد الفترات؟ الفترات اللي كترون عندنا الحياة، كيتولي عندنا فوضى في حياتنا. فهنايا كنصحك تقوم بهاد الخطوات اللي اختاريتهم لك بعناية من بعد ما درت بحث معمق عليهم، لاني انا اصلا كنت محتاجاهم من قبل. فاول خطوة ممكن ديرها هي انه تحدد الموقع ديالك. فاش كتكون ضايع، احسن حاجه تبدا فيها وسط الضياع اللي انت فيه فهاد الوقت هو انك دير واحد التقييم ديال داك الوضعيه ديالك. واخا يكون حتى التقييم اللي غدير سلبي ماشي مشكل، المهم هو انك تعرف فين واقف انت وتستوعب وضعيتك الحاليه. ثاني خطوه، عاود حدد الاولويات ديالك. بزاف ديال الاشخاص كيكونوا ناجحين في بزاف ديال الحوايج ولكن المهام ديالو ضايعه ومخربقه بهذا المعنى. يعني شي داخل في شي وعنده عرام، حتى انه في واحد الوقيته ما كيبقى يعرف شنو يقدم ولا ياخر. بهذه الجمله يعني ممكن بزاف ديال المهام اللي تكون عندها بصح اهميه قصوى تضيع. فهنا خاص الواحد ينتبه مزيان للمهام اللي عندها أهمية قصوى دابا في حياته واللي غتعود عليه بأكبر قدر ديال المنفعة. الأولويات كتغير من فترة لأخرى، متفقين. فمن فترة لأخرى احنا محتاجين أننا نحدو ونعاودو نرتبو الأولويات ديالنا في الوقت المناسب للشيء المناسب. فمثلا الا كنتي طالب مهتم مثلا بالبرمجه وكتجيري بزاف ديال لي باج مثلا في السوشيال ميديا، ولا عندك عاوتاني وعندك دراسه، هادشي كله مزيان. ولكن الا كان عندك مثلا امتحان عما قارب، فالاولويه اللي عندك هاد الفتره بالنسبه لي هو انك تقرا الامتحان وتوجد الامتحان. يعني هذه كأولوية. هذا مجرد مثال غير باش تفهموا وقيسوا عليه جميع الأمثلة اللي ممكن تطرح عليكم واللي خاصة بكم. الخطوة الثالثة هو أنك ترسم خطة عملية. دابا لكل أولوية انت ضروري خاصك خطة عملية على أرض الواقع. تكون عندك مكتوبة، ماشي غير هضرة في هضرة، خاصها تكون عندك مكتوبة شنو ندير وشنو ندير شنو ندير. يعني جزء داك الهدف اللي هو الأولوية ديالك إلى أهداف اللي تكون هي ثانوية، واللي كتقسمهم هذوك الأهداف كتقسمهم إلى خطوات بسيطة اللي كتقدر عليها يوميا. يعني يكونوا داخلين ضمن الخطة اليومية ديالك. الخطوة الرابعة، خصك تفكر بقانون التدرج. غير بغيت نقول لكم واحد القضية. باش تكون انسان دابا عندك فوضى في حياتك، فاما انك انسان كتستعجل، يعني كتستعجل النتائج، باغي كلشي بالزربه، باغي كلشي يبان لك راه بالزربه، وهذه اغلبيه الناس فيها. واما انت شخص مثالي، يعني كتنشد المثاليه في جل الامور ديال حياتك. وحتى المثاليه كتقتل بزاف ديال الاهداف وبزاف ديال الاحلام، لان كتبقى تنشد المثاليه في التالي ما كتبقى دير والو. اللي خاصك دير في هذه الحاله هو ان يكون عندك صراحه واحد الايمان بهذا القانون اللي كيسميوه قانون التدرج. شنو معنيته قانون التدرج؟ يعني ما تشوفش النتيجة النهائية قريبة، يعني التركيز ديالك ما يكونش على النتيجة النهائية قدر ما أنه خصو يكون على الإنجاز ديالك بشكل يومي. فهاد الخطوة هي المكملة للخطوة السابقة واللي هي الخطة العملية. يعني شوية ديال الصبر وما تقيمش راسك بيوم ولا يومين ولا 3 ايام، لا، التقييم ديالك خاصو يكون خلال شهر او لا 40 يوم. الخطوة الخامسة،
خاصك تقبل مرحلتك. وهاد التقبل ديال المرحله صراحه هاد الخطوه ما يصلح لها غير مثال باش تفهموها مزيان. يعني فاش تكون انت شخص ناجح وعندك مهام وعندك بزاف ديال الحاجات بغيتي ديرهم، فاش كتشوف شخص اخر لقيتيه سبقك في نفس المهمه اللي انت مهتم ديرها، يقدر كاع يكون كان عندك نفس الافكار ديالو وعندكم نفس الافكار، ولكن هو دار داكشي اللي كنتي انت باغي ديرو. فهنا انت ممكن تقلق وتقول انا لازم نركز على داكشي اللي دار باش انا ندير بحالو، انا نسبقو ولا بحال هكذا. المهم تيجيو هاد الافكار، هنا هو الخطأ. انت دابا ماشي لازم تركز على داكشي اللي دار الاخر، انت خصك تركز على اولوياتك الحاليه. هو ممكن يكون خدا فرصته في الحياه في شي جانب من الجوانب، وانت ايضا عندك فرص في الحياه. يعني ما غيساليش وما غتساليش تلك الفرص في الحياه. انت ممكن ايضا تكمل من حيث وقف الآخر، يعني قدرت انت تكمل على الفكرة ديالو. دائما كاينين أفكار إبداعية، ما تقولش أنا خاصني نكون ولا نبدأ بحال هذا ولا هذا ولا هذا. تقبل مرحلتك الحالية وما تحطهاش محل مقارنة بنجاح ولا مرحلة معينة لشخص آخر، لأنه الأولويات بكل بساطة كتغير من شخص إلى آخر. اللي مناسبني أنا الآن ممكن ما يناسبكش انت في المرحلة الآنية، والعكس أيضا. هادشي كامل حتى لو كان قاع عند هاد الأشخاص نفس الاحتياجات، الأولويات كتبدل من شخص إلى آخر. يعني مثلا أنا كأم، انا عندي هاد لا سيمين الجايه الامتحانات ديال اولادي وخاصني نراجع معاهم وخاصني نشوف شحال من حاجه. واحده اخرى وعندي احتياجات للسفر انني نسافر. وحده اخرى مثلا هي ليست ام وهي عندها حتى هي احتياج للسفر. فالاولويه ديالي انا ماشي هو السفر، ولو ان عندي احتياج ديال السفر، الاولويه ديالي هو نخدم مع وليداتي مثلا. فهمتوني؟ يعني ولو أنه تكون عندك نفس الاحتياجات، الأولويات كتغير من شخص إلى آخر على حسب الظروف، على حسب الشخص كيفاش داير، على حسب بزاف ديال الحوايج. في النهاية شوية بشوية على راسك، خطوة بخطوة غادي توصل لكاع داكشي اللي باغي. غنخلي لكم رابط التخطيط اليومي اللي ممكن يساعدكم أيضا تخطيط الواعي اليوم ديالكم. شكرا لاستماعكم، كانت معكم فاطمة الشوكي، خليتكم على خير.